السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة تاعي. اليوم غادي نديرو ان غاتو تري فاسيل. اذا هادشي نحتاجو 250 غرام دو بور، 125 غرام دو سكر غلاس، 125 غرام مايزينا ولا فارين على حسب ما نلمو العجينة تاعنا، وان دومي باكي د ليفور، 2 œufs. فوالا سي تو. دونك نبدو. هنا درت الدهان مع لو سكر غلاس. جو في ميلونجي، خلطوه كيما هكا بيديكم. فوالا سي تري فاسيل. الدهان كنت ديجا جابداته ومخليته يحمى، فوالا حتى يولي اون بوماد باش يجيني فاسيل في الخدمه. اوكي، جو في جوست ماتر سا. فوالا باش نقدر نخدم الاز. فوالا ها هو خلاص صاي ولا اون بوماد. فوايي ها هو. زيدو عليه لي دو، جوج حبات بيض. جو ميلونج. راني مرابيه تشينا، تقدو ترابو الليم ولا تشينا كي تبغوا. مغروف تاع شي لي زورانج ولا الليم. هادي سي بور لو غو هكا. ها هي مغروف كبيره تاع الليم. هذا نزيد دروك مغروف فاني ولا فاني اون بودر. فوالا هكا. ها هي لا. نزيد لا مايزينا تاعي. فوالا جو ميلونج. فوالا نبدا نزيد في لافارين. اوكي، لافارين نبدا نزيد فيها بالعقل. غادي ندير هنا 2 مغارف كبار تاع فرينه هكا. ندير معاهم قلنا ان دومي باكي د ليفور. هي ونبدا هكا. جو ميلونج. فوالا نزيد لا فارين. نخلط حتى اللي تنجمع لكم العجينه. باز انكور ما غاديش من عجنت. شوفي راه عاد اون بوماد. نزيدو شويه فرينه. فوالا وحتى كي تتلم. مازال ما تلمتش. شوفوا جوست جو ميلونج كيما هاك. انكور نزيد شويه فرينه. الفرينه زيدوها غير بالعقل. خلطوا شوفوا. اذا دروك غادي نقسموه هاد لاباط. نقسموها على 3. فوالا دونك وحده نديرو فيها لو كاكاو. نقسموها على 3 ديجا. دونك جو في بروندر جوست اون بتيت بارتي. ها هي. شوفوا البنات كاع الا كنتو عاد مازال ما درتوش حلوة العيد تقدروا ديروها. ça va pas prendre beaucoup de temps. ها هو راني وخرت هادي اون بتيت بارتي. في هادي لي بات جو في غادي نقسمها اون 2. فوالا هايله اون 2.
ندير هذه هنا، هذه جو في لا ليسي ici. دونك فوالا، دونك هذه غادي ندير لها لو كاكاو. فوالا، دونك جو في ميتر، ندير ان بو دو كاكاو هنايا. فوالا هكا. دونك كيما قلت لكم، ميم اللي ما دارتش حلوة العيد على dernière minute elle peut la faire. سي هنايا غادي يخرجوا لك plusieurs modèles de gâteaux et ما يديش بزاف الوقت. فوالا، دونك ها هو هذا تاع الكاكاو. فوالا هكا، نزيد ان بو دو كاكاو، جوست ان بو هكا. فوالا فوالا، دونك هادي باش ندير ان غاتو au chocolat. اوكي، دونك دروك هذيك لا هنايا ديت بتيت بارتي وهنايا غون بارتي، جوست باسكو هذا كبير ندير فيه لا غون بارتي. هنا عندي المشماش درتهم بتيدي، تقدروا ديروا لي فروي كونفي. سينو المشماش دخلت جاتني فيه ابوبري حاجه 5 حبات. هاولا غسلتهم وقطعتهم اون بتيدي. قد اللي يبغي الزبيب يقد يدير الزبيب ولا لي فروي كونفي، يجي فريمون شباب هكا. فوالا جو في لو ميلونجي، ها هو اي سي تو. دونك اذا هنايا ندير لو فيلم ترانسبارون تاعي، نديره هنا. فوالا هكا هكا. ندي هذاك اللي درت فيه المشماش البودان تاعي، اي غادي نديره سو فورم دان بودان. ها هو هكا. فوالا هكا هاك هاك هكا هكا. نديره سو فورم دان بودان، يكون كيف كيف. شوفوا خدموه مليح. نديروه في اون اسيت ونديروه في الكونجيلاتور بوندون اون دمي اور، نص ساعة في الكونجيلاتور. ديروه هكا كيف كيف هنايا في الهبط، خصه يكون كيف كيف. فوالا دونك دروك غادي نديره في الكونجيلاتور بوندون اون دمي اور. دونك اون في لا ميم شوز للزاوج. ها هو لا تاع الشوكولا. اي فوالا ندي تاع الشوكولا. فوالا هكا. فوالا c'est un gâteau très facile. une demi-heure في الكونجيلاتور نديروه. اذا دروك درت لو فوغ تاعي يحمى à 180 دوغري. ندي هادو هنايا عندكم دو شوا، سوا ديروهم في ان مول كيما هكا، سوا ديروا دي بتيت بول. فوالا لا درتو دي بتيت بول صغروهم، فريمون صغروهم صغيره، فريمون صغيره بزاف. شوفوا كيفاش نشدتها بصبعاتي. هذه الا درتو دي بتيت بول ديريكت، وإلا كان درتو هنايا في المول ما ديروش قد لو مول، ديروه صغير عليه. هذا لو مول الا كان عندكم هذا لو مول ديروا كيما هكا، ديروه صغير عليه. جو في فو مونطري. دونك نديرو دي بتيت بول. ها هما لا توصل هنايا هكا. راكم تشوفوا مانيش
مع مراته غير صغار. فوالا وهكا حتى نكملوهم وندخلوه يطيب على 180 دوغري. كي تشوفوه حمار شويه، هو ما يحمرش بزاف، خرجوه سيتو. اذا ها هو البودان تاعي، هو خرجته الكونجيلاتور هكا كما ونقطعوه هكا. فوالا هاك، ونحطوه هنايا في السمين هكا شويه ان بو هكا، ونحطوه في الصيني. هما لو غاتو تاعنا هادو لي بتيت بول وجدو. دروك شا غادي نديرو، نقيسوهم في لا كونفيتور. لا كونفيتور دفيتها حاميه شويه، نقيسهم فيها بالعقل. فوالا يحمر غير كيما هكا من تحت، ها هو. نقيسهم في لا كونفيتور. فوالا هكا. هيا هكا نديرهم في لا كونفيتور هكا، نخلطهم مليح. فوالا يجو روعه. هاد لي بتي غاتو يجو فريمون ترو بون. دروك نقلعهم، شوف كيفاش جاو شابين، جو مشقين من الفوق. ها هما هكا. فوالا نديرهم في لا نوا د كوكو. اي فوالا ها هما لا. شفتو كيفاش فريمون سا برون با بوكو طون. نعاود دروك ندير الاخرين اللي بقاو كاع هكا. ها هو نديرهم يتعسلوا في لا نوا د كوكو 10 مينوت. لا كويسون تاعهم دات لي 10 دقائق. فوالا هما يذوبوا في الفم هاد لي بتي غاتو. سي تري تري بون. فوالا هما لا نخرهم منا باش ندير الاخرين هكا. اي فوالا دروك نقلع الاخرين. شفتو شحال فريمون مدت لي بزاف الكاطو هذيك لا كونتيتي اللي درتها. ها فوالا هكا. دروك نقلعهم كاع منا من نوا د كوكو ونديرهم في دي كيسات. اذا ها ولا لو كاطو، ها ولا لو بودان تاعي راني جبدته من الكونجيلاتور. فوالا هذا برد خير من هذاك تاع الشوكولا. شوف كيفاش راه خدت تاع الشوكولا ما خليتهاش بزاف، مي كي تخلوه كيما هكا يبرد هكا مليح لا سي ميو. انا جي با يو طون دونك هذاك خرجته افون. مي شوفوا كيفاش كي يبرد، شوفوا كي يكون بارد مليح، شوفوا كيفاش ينخدم فاسيلمون. دونك دو بريفيرونس خلوه حتى تشوفوا لو بودان تاعكم هكا هكا مي فريمون بارد مليح. فوالا هاهما لا. On va les laisser comme ça et on les coupe. شوف 5 voilà. ها هو نكمله ونديره يطيب pendant 10 minutes.
إذا ها هو غادي نديه دروك نطيبه بوندون 10 مينوت. ها ولا لو كاطو تاعنا صاي طاب. دونك دروك ذوبت دو شوكولا بلون او بان ماري. ندير هنايا، شوف ندير هنا هكا هكا شويه. وديت انايا جبت دي شوكولا هادو، درت كيما هكا. ها هو جو في فيغ اون اوتر هكا. التزيين ديرو شتبغو لي هنايا عندكم نتوما لو شوا، ديرو كيما تبغوا. هنايا ديت ان بو دو بيستاش، تقدروا ديروا لوز، تقدروا ديروا كوكاو، ديروا شبغيتو هكا جوست ان بو. شوف غير شويه مام با حبيبات. ها هي ندير شويه هنا هكا ونزيد، وهنايا هكا حتى لين نكملهم. اذا ها هو نكمل على ديكوراسيون تاعه. ندير شويه كيما هكا تاع الشوكولا اللي ذوبتها او بان ماري. ها هي هكا نزيد شوكولا، نحطهم كاع كيما هكا في رحبه، ندير هكا فوقهم فوالا. ودروك ان بو دو شوكولا بلون هكا في هاد لو كوتي هكا ثانيك فوالا جوست ان بو. ها هي اي سي تو. ها ولا لو غاتو تاعي بعد ما طاب، شوفوا كيفاش جا احمر من تحت. هذا هو دونك دروك ها هو فوالا. نديره غير لو تور تاعه كيما هكا هكا لا كونفيتور جوست لو تور هكا، ونفوته بلا نوا د كوكو. ها هي هكا فوالا. نعاود ندير حبه واحده اخرى، نديرها لا نوا د كوكو في لا بلوتو لا كونفيتور جو ميكسكوز. هاي لا، ونعاود نفوتها في هذيك شويه تاع لي بيستاش اللي بقات لي، هذوك لي بيستاش كونكاسي اللي بقاو لي، ندير بيهم نكمل بيهم ولي يقعدوا فوالا كيما هاك ولي يقعدوا نكمل بيهم. اذا ها هو لو غاتو بعد ما وجد. دونك هنايا عندنا 3 موديل، عندنا لو غاتو ها هو لا والشوكولا، عندنا هادو مشيمشات الصغار على نوا د كوكو، وعندنا هذا اللي نديروه سوا بلي فروي د كونفي ولا بالمشماش تانيك، ويجي شباب ويجيكم ان بلاطو هنايا منوع فريمون سي تري تري بون وطري. اذا الان عيدكم مبروك وكل عام وانتم بخير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحده اخرى ان شاء الله، وتبقوا على خير.